Bien, salam alaikum. Je vois un autre exercice concernant l'intégration pour les bacheliers. Déjà, on a posé plusieurs vidéos concernant les exercices toujours. N'hésitez pas à les voir. L'exercice, soit la fonction grand f de x égale à ça, on pose petit grand i, c'est l'intégrale, grand j, c'est l'intégrale, il y a deux intégrales. Il a montré que grand f est une fonction primitive de la fonction petit f. Il a montré qu'on a des grand f, une fonction primitive de f. Donc, ça, qu'on a des grands f. تكون واحد الداله اصليه ديال الداله petit f الا سي سولمون سي الا كانت عندي f prime de x égale à petit f de x. الا اشتقيتي الداله الاصليه وحصلتي على petit f حصلتي على ديك الداله petit f de x. اذا هنا غادي نطلقوا من الاشتقاق ديال الداله grand f de x. اذا grand f de x égale à quoi؟ شنو هي grand f؟ هي هذيك الداله اللي عندي تما ln ديال exponentielle de x sur 1 plus exponentielle de x le taux prime. إذا شنو القاعدة اللي عندي ديال ln ديال u de x. إلا بغيتي تشتق هاد الدالة هادي اش كنديرو؟ كناخدو u prime de x، هاد الدالة u كنديرو لها بريم مقسوم على هي نيت مقسوم على u de x. اوكي، إذا نحاولو نطبقو هاد القاعدة باش نحسب ln ديال هاد الدالة بريم هو الاشتقاق ديال هادي exponentielle de x sur 1 plus exponentielle de x prime sur هي exponentielle de x sur 1 plus exponentielle de x. إذا نحاول نطبق هذه القاعدة هذه. أنوتي القاعدة أنوتي. إذا هنا نحسبوا كذلك هذا البريم. إذا هنا هذا البريم هذا المشتقة هنا عندي شي حاجة مقسم على شي حاجة. إذا f sur g prime. إذا شنو هي القاعدة؟ هي f prime fois g moins f prime fois moins f fois g prime مقسوم على g أس 2. إذا f prime fois g ناقص f fois g prime مقسوم على g أس 2. إذا نطبقوها هنا. إذا شنو تعطيني؟ exponentielle de x prime fois 1 plus exponentielle de x moins دابا exponentielle de x fois تحتاج هي ولا prime مقسومة على 1 زائد exponentielle de x au carré. Le tout sur exponentielle de x sur 1 plus exponentielle de x égale نشتق exponentielle de x prime هي exponentielle de x. ندير الكسر ديالي exponentielle de x prime هي exponentielle de x fois 1 plus exponentielle de x moins exponentielle de x fois الشقاق ديال واحد الشقاق ديال هذه الشقاق ديال واحد هو 0 الشقاق ديال exponentielle de x c'est exponentielle de x. إذا 0 plus exponentielle de x c'est l'exponentielle de x. إذا الشقاق ديال هذه هي exponentielle de x مقسوم على 1 plus exponentielle de x au carré. Le tout sur exponentielle de x sur 1 exponentielle de x. إذا égal à quoi؟ إذا شنو نقدروا نديروا هنا؟ نقدروا نضربوا في المقلوب باش ما يبقاش عندي هذاك الشيء شويه معقد. إذا نقدر نضرب هنا في المقلوب. إذا هذا الكسر هذا مضروب في المقلوب ديال هذا الكسر. إذا هنا نقدر نعمل اكسبونسيال دو اكس. يلا عمل اكسبونسيال دو اكس. شنو تبقى من الأولانية؟ 1 زائد اكسبونسيال دو اكس والثانية شنو بقات منها؟ ناقص اكسبونسيال دو اكس. عملت اكسبونسيال دو اكس. بقات 1 زائد اكسبونسيال دو اكس ناقص اكسبونسيال دو اكس حيت عملت اكسبونسيال دو اكس مقسومة على 1 زائد اكسبونسيال دو اكس أس 2 مضروبة في المقلوب اللي هو 1 زائد اكسبونسيال دو اكس مقسومة على اكسبونسيال دو اكس المقلوب ديالها. إذا إيكال هنا اكسبونسيال دو اكس ناقص اكسبونسيال دو اكس مشات بقات 1. إذا هاد البارونتيز فيه غير 1 مضروبة في اكسبونسيال دو اكس سي اكسبونسيال دو اكس على 1 زائد exponentielle de x أس 2 فوا 1 زائد exponentielle de x مقسوم على exponentielle de x. إذا exponentielle de x مع exponentielle de x نختاروا بها تبقى لنا 1 زائد exponentielle de x sur 1 زائد exponentielle de x أس 2
نختزل كذلك بواحد زائد اكسبونسيال دو اكس تبقى لي واحد فوق مقسوم على واحد زائد اكسبونسيال دو اكس. اذا واش هي بوتيت اف دو اكس؟ واش هي بوتيت اف دو اكس اللي عندنا هنا؟ وي هي بوتيت اف دو اكس. الوغ grand f de x prime égale petit f de x. Par suite, grand f est une fonction primitive de f. Voilà. On a dit la méthode. إذا باش نبين كتلاحظوا قوة الاشتقاقات خاصني لي ريغل لي ميثود لي ريغل ديالي نكون حافظهم. اوكي بين لي ريغل خاصنا نكونوا حافظين. Voilà pour la première question. Alors vraiment, grand f de x est une fonction primitive de la fonction petit f de x. Dans la question 2, إذا هذه كلها أسئلة تمهيدية. كلها أسئلة تمهيدية غادي نستغلوها في la question. Les questions qui varient. إذا هنا vérifier que quel que soit x appartient à R ça égale à ça. باش نبين واحد الحاجة كتساوي واحد الحاجة ننطلق من حاجة ونوصل لحاجة الأخرى. إذا ننطلق من هذه الأولانية. إذا question 2 إذا quel que soit x appartient à R ننطلق من الجزء الأولاني. Exponentielle de x moins 1 plus 1 sur exponentielle de x moins 1 plus 1 égale à quoi؟ نديرو توحيد المقام. بحال عندي اكسبونسيال اكس موان 1 بحال عندي هذه كلها مقسوم على واحد. هذه كلها مقسوم على واحد. هذا في هذا زائد هذا في هذا مقسوم على هذا في هذا. توحيد المقام. إذا اكسبونسيال دو اكس موان 1 فوا اكسبونسيال دو اكس بلس 1 بلس 1 في 1 سي 1 مقسوم على المقام في المقام. واحد في هذا يعني هي اكسبونسيال دو اكس بلس 1 égal. هنا عندي exponentielle de x moins 1 exponentielle de x plus 1 متطابقة لنا identité remarquable numéro 3. إذا هي exponentielle de x أس 2 ناقص 1 أس 2 متطابقة لنا أ أس 2 ناقص ب أس 2 عاد عندي زائد 1 مقسوم على x exponentielle de x زائد 1 exponentielle de x أس 2 قوة قوة أس x أس 2 يعني هي قوة في القوة جوج x. إذا exponentielle ديال جوج x ناقص 1 أس 2 هي 1. إذا ناقص 1 زائد 1 عددا متقابلان هما مشابه. إذا تبقى لنا exponentielle de x زائد 1. إذا واش وصلنا للريزولتا demander exponentielle de x sur 1 plus exponentielle de x. Oui, ainsi quel que soit x appartient à نكتب الريزولتا exponentielle de x moins 1 plus 1 sur exponentielle de x plus 1 égale exponentielle de x sur exponentielle de x plus 1. C'est le résultat. ديما سالب la rédaction très importante. ديما سالب le résultat اللي وصلنا ليها نكادريوها كاع نكادري le résultat. L'organisation, نظام. Alors voilà pour la question 2. إذا ولات عندي واحد ليغاليتي ولات عندي هذه راه هي هذه وهذه راه هي هذه كاينه هذه ليغاليتي. montrer que l'intégrale i راه هي القيمه ديالته هي هذه. اذا نمشيو نحسبوا l'intégrale i. شنو هو l'intégrale i؟ هو هذاك. اذا لا كيسيون 3 i égale l'intégrale من 0 باينه غادي نستعملوا هاد لي ريزولطا اللي وصلنا لهم قبل exponentielle de x sur exponentielle de x plus 1 dx égale à quoi؟ هذه هي اللي بينا في لا كيسيون بريسيدونت. هذه راه هي هذه عندها une autre formule. هذه راه هي 0 حتى الان ديال جوج هي هذيك اللي بينا exponentielle de x moins 1 plus 1 sur exponentielle de x plus 1. احسن هكا شويه كومبليكي ولكن ملي فرقناها الانتيغرال نحسب الانتيغرال ديال كل واحد. شنو هي الداله الاصليه ديال exponentielle de x؟ هي exponentielle de x. شنو هي الداله الاصليه ديال واحد؟ خلي ناقص الداله الاصليه ديال واحد هي x الشقيق ديال x هو اللي كيعطيك واحد زائد الداله الاصليه ديال هذه. شنو هي الداله الاصليه ديال هذه؟ ديجا هذه هي شكون هي؟ 1 sur exponentielle de x plus 1 1 sur 1 plus exponentielle هي بوتيت اف اللي عطاك في السؤال الاولاني. هي بوتيت اف. شنو هي الداله الاصليه ديالتها؟ هي غونت اف. اذا راه عند كلشي استعملنا لي دو كيسيون الاولى. اذا شنو كتولي هذه؟
الداله الاصليه ديال اكسبونسيال ديال اكس هي اكسبونسيال ديال اكس ناقص الداله الاصليه ديال واحد هي اكس زائد هذه الداله الاصليه ديال حتى هي اللي صوبنا في لا كيسيون 1 كيف ما قلت لكم واحد على اكسبونسيال ديال اكس بلس 1 راه هي بوتيت اف ديال اكس الداله الاصليه ديال هي غون اف هي غون اف اذا هي ln ديال اكسبونسيال ديال اكس سور 1 بلس اكسبونسيال ديال اكس غنقيس الداله الاصليه باغ ترونش الاولى الداله الاصليه ديالها وهذه الداله الاصليه ديالها مناش من 0 حتى الان ديال اذا il suffit de remplacer دابا remplacer الان ديال جوج اكسبونسيال الان ديال جوج ناقص الان ديال جوج زائد الان اكسبونسيال ديال الان ديال جوج مقسوم على واحد زائد اكسبونسيال ديال الان ديال جوج ناقص les parenthèses مهمين ناقص دابا remplacer بزيرو exponentiel de 0 moins 0 plus ln de exponentiel de 0 plus 1 زائد exponentiel de 0 فوالا اذا exponentiel ln ديال جوج هي جوج exponentiel مع ln كيمشي ناقص ln ديال جوج زائد ln هنا exponentiel ln ديال جوج هذه هي جوج exponentiel ln ديال جوج هي جوج زائد واحد هي 3 ناقص اكسبونسيال ديال 0 هي 1 ناقص 0 مشات زائد الان اكسبونسيال ديال 0 هي 1 اكسبونسيال ديال 0 هي 1 1 زائد 1 هي 2 اكا هنا شنو نقدر ندير الان ديال 2 على 3 هي الان ديال 2 ناقص الان ديال 3 اذا هي 2 ناقص الان ديال 2 زائد الان ديال 2 ناقص الان ديال 3 الان ديال ا سور بي هي الان دو ا موان الان دو بي ناقص هنا الناقص غادي يدخل ناقص يدخل اذا هي ناقص 1 ناقص الان ديال 1 على 2 ناقص دخل على الاقواس هادشي علاش كنقول لك دير لي بارونتيز الناقص يدخل على الاقواس اذا ناقص الان ديال 2 زائد الان ديال 2 مشات اذا تبقى لنا 2 ناقص الان ديال 3 2 ناقص الان ديال 3 ناقص 1 هنا الان ديال 1 على 2 هي ناقص الان ديال 2 طبق على قاعده الان ديال 1 على ا هي ناقص الان دو ا الان ديال 1 على ا هي ناقص الان دو ا الان ديال 1 على 2 هي ناقص الان ديال 2 مع الناقص ديجا كاين قبل منها هي زائد الان ديال 2 ناقص 1 هي 1 ناقص الان ديال 3 نبدا بهذاك اللي مسبوق بالزائد جمع تبادلين نبدا بزائد الان ديال 2 ناقص الان ديال 3 اذا هي 1 زائد الان ديال 2 ناقص الان ديال 3 هي الان ديال ا على بي الان دو ا ناقص الان دو بي هي الان دو ا على بي الان ديال 2 ناقص الان ديال 3 هي زائد الان ديال 2 على 3 واش وصلنا للريزولتا دوموندي عاد كنشوف الريزولتا انا ما عندي غير بالريزولتا ديالو باين غادي نوصلوا لنفس الريزولتا دار 1 زائد الان ديال 2 3 1 زائد حتى 7 دار نفس الريزولتا اذا حنا حسبنا الانتيغرال اي غراس aux deux questions précédentes كون ما كانوش لي دو كيسيون بريسيدونت كنت غادي نحل question 4 vite fait je me imagine vidéo طويل montrer ou la par intégration par partie نديروا l'intégration par partie calculer j اذا شحال هي j هي الانتيغرال من 0 حتى الان ديال 2 exponentielle de x ln ديال 1 زائد exponentielle de x dx intégration par partie شنو كنديروا كنحطوا كتقول عليه بعدا هادشي اللي كنحسب ليه الانتيغرال ديالو كيتكتب على شي حاجه مضروبه في شي حاجه شنو هي الحاجه الاولانيه هي exponentielle de x مضروبه في هذا اذا كانت من ضمن هذوك الحاجات من ضمن هذوك جوج الاشياء كانت عندي exponentielle de x ولا exponentielle ديال شي حاجه exponentielle ديال 5x اكسبونسيال ديال شي داله خطيه ولا اكسبونسيال ديال شي داله تالفيه هذا ضروري باش تكون داله خطيه ولا داله تالفيه شنو كنمشيو كنديرو كنحطوها هي اي دو اكس اوكي ولا كنحطوها هي اي بريم دو اكس حيت وحده غادي نحطوها اي دو اكس حنا غادي نحطوها دو بريم دو اكس وحده غادي تكون هنا وحده غادي تكون هنا وحده كنعطيوها ما فيهاش البريم
إذا كنعطيوها مشتقة ديال شي دالة. إذا شكون هي اللي كنعطيوها البريم؟ هي إكسبونسيال دو إكس، والأخرى كنعطيوها دو دي إكس. علاش درت بحال هكا؟ أو دو إكس نمشي نحسب لها أو بريم ديالها، في بريم مان دو إكس نحسب لها في ديالها. بطبيعة الحال حيت كاينه بريم مان نمشي نحسب لها في. شكون هي في بريم دو إكس؟ إكسبونسيال دو إكس. شكون هي في دي إكس؟ الاشتقاق ديالها يعطيني إكسبونسيال دو إكس، هو إكسبونسيال دو إكس. هادشي علاش كنعطيوها الإكسبونسيال دو إكس كنعطيوها الفي بريم، حيت لا عطيتيها الفي بريم كتولي ساهل تقلب ليها على الداله الاصليه. اكسبونسيال دو اكس شنو هي الداله الاصليه ديال في دي اكس؟ راه هي اكسبونسيال دو اكس. شكون هي الداله اللي نشتقها ونطيح في بريم كتساوي اكسبونسيال دو اكس؟ اذا في دي اكس راه هي اكسبونسيال دو اكس نيت. اوكي، هادشي علاش كنعطيوها هكا. وبالنسبه لدي اكس ان دو 1 بلس 1 اكسبونسيال دو اكس، شنو هو الاشتقاق ديالها؟ القاعده ديال الاشتقاق، ان ديال 1 بلس اكسبونسيال دو اكس، ان ديال شي حاجه الاشتقاق ديالها هو ديك الحاجه نشتقوها نقسم عليها هي نيت. اذا 1 زائد اكسبونسيال دو اكس بريم sur 1 plus exponentielle de x. شحال هو الشيء ديال واحد هو 0 exponentielle de x الشيء ديالو exponentielle de x sur 1 plus exponentielle de x. انا شحالها بيت حصلت على هادشي. اذا شنو ولات عندي جديد اونتر كروشي جداء ديال جوج الاشياء. شكون هاد جوج الاشياء؟ هما هذوك اللي ما فيهمش البريم، اللي ما فيهمش البريم. هذه ما فيهاش البريم، هذه ما فيهاش البريم. اذا اكسبونسيال دو اكس مضروبه في هذه. هادوك اللي ما فيهمش البريم ما بين 0 انا ندير ناقص ديال القاعده ديال الانتيغراسيون باغ بارتي من 0 حتى انا ندير جوج جداء ديال جوج الاشياء. كذلك شنو هاد الجداء؟ جداء ديال الاشياء الجديده، الاشياء اللي حصلت عليها. هما هاد الاشياء اللي حصلت عليها هما اللي مشيت حسبت، ماشي هذوك اللي بوزيت، هذوك اللي حسبت هذه في هذه. اذا اكسبونسيال دو اكس مضروبه في هذه. اذا اكسبونسيال دو اكس مضروبه في اكسبونسيال دو اكس مقسوم على 1 زائد اكسبونسيال دو اكس. هذه يسوفي دو رومبلاسي. يلا رومبلاسي الان ديال جوج. اكسبونسيال الان ديال جوج مضروبه في الان ديال 1 زائد اكسبونسيال ديال الان ديال جوج ناقص اكسبونسيال دابا نرومبلاسي ب 0 اكسبونسيال دو 0 الان ديال 1 زائد اكسبونسيال دو 0 فوالا ناقص l'intégral من 0 حتى الان ديال جوج اكسبونسيال دو اكس فوا اكسبونسيال دو اكس هي اكسبونسيال دو اكس مقسوم على 1 زائد اكسبونسيال اكس دي اكس. خاصك دير غومارك. شكون هو هذا؟ كنظن هذا هو شكون؟ هذا هو الجي. الانتيغرال من 0 حتى الان ديال جوج هو اي من 0 حتى الان ديال جوج اكسبونسيال دو اكس مقسوم على 1 زائد اكسبونسيال اكس دي اكس. اذا هو اي سي بيان. شي حنا دابا باش حسبت الجي لقيتو كاين اي كاين حتى هو اي داخل في قلب منه. اذا كتساوي شحال؟ اكسبونسيال الان ديال جوج هي جوج زائد 1 هي 3. اذا الان ديال 3 وهنا اكسبونسيال الان ديال جوج هي جوج الان ديال 3 ناقص اكسبونسيال 0 هي 1 زائد 1 هي جوج الان ديال جوج. اكسبونسيال 0 هي 1 اذا 1 مضروب في الان ديال جوج هي الان ديال جوج. فوالا ناقص هذا شكون هو اي؟ هو الانتيغرال اي. اذا اللي كتساوي جوج الان ديال 3 ناقص الان ديال جوج ناقص بحال القوس. عندك انت ما تحلش البارونتيز، ضروري ما يحل البارونتيز حيت الناقص يدخل يبدل الاشاره ديال داكشي اللي كاين اونتر لي بارونتيز. اذا الناقص اي شحال هو اي؟ اي راه هو اللي حسبنا قبيله 1 زائد الان ديال جوج على 3. نفرق شويه داكشي، نفرق هذا الان ديال جوج على 3 هو الان ديال جوج ناقص الان ديال 3. اذا تعطينا جوج الان ديال 3 ناقص الان ديال جوج. هنا ندخل ناقص تولي ناقص 1 ناقص الان ديال جوج على 3. اذا شنو تولي عندي؟ قبل ما ندخل ناقص نفرق هذا هي الان ديال جوج ناقص الان ديال 3. الان ديال جوج على 3 هي الان ديال جوج ناقص الان ديال 3. دابا عاد ندخل ناقص. اذا جوج الان ديال 3 ناقص الان ديال جوج ناقص 1 ناقص الان ديال جوج زائد الان ديال 3.
اذا هنا عندي جوج الان ديال 3 زائد الان ديال 3 هي 3 المرات الان ديال 3 ناقص الان جوج ناقص الان جوج هي ناقص جوج مرات الان ديال جوج ناقص واحد. شحال كتساوي؟ 3 الان ديال 3 هي الان ديال 3 أس 3 ممكن طلع هذيك 3 فوق ناقص جوج هذيك جوج حتى هي براسها مطلعه الان ديال جوج أس جوج ناقص واحد. الان 3 أس 3 هي 27 الان ديال 27 ناقص الان جوج أس جوج هي 4 ناقص واحد. الان ديال 27 ناقص الان ديال 4 هي الان ديال 27 على 4 عاد عندي ناقص واحد. هكا كتبنا احسن. كان ممكن نحبس غير هنا ولكن انا كنبغي نسامبليفي هذاك الشيء نكتبو مقاد هكا احسن. الان ديال 27 على 4 خفيفه ناقص واحد. اذا فوالا سيتي ان اكزرسيس تري امبورطون ا ريفير حيت لي زيكزارسيس واخا تخدمهم خدمهم اليوم واخا نجاوب عليه 100% 2 جور واحده اخرى نخدمو اوكي. كنشوف راسي واش عندي الميموريزاسيون كنميموريزي وهذاك الشيء كيدخل في الدم كنولي حافظ وكنولي عاقل اوكي. السلام.